المركز حق الشيخ حمزة يوسف. سان فرانسيسكو المحطة الأخيرة من الرحلة حقتنا. حنقضي تقريبا 3 أو 4 أيام هنا، حنزور فيها الزيتونة، حنزور فيها الشيخ حمزة وعائلته، وإن شاء الله تكون رحلة طيبة بإذن الله. صباح الخير، احنا لازلنا في سان فرانسيسكو اليوم 26 من الرحلة which is 9 سبتمبر، الخميس 9 سبتمبر. الجو اليوم في سان فرانسيسكو جدا حلو صراحة. الكم يوم اللي فاتوا كان حر، اليوم في ما شاء الله نسمة هواء طيبة والجو في يعني برد. فإن شاء الله الحين نحن في طريقنا إلى بيركلي. في بيركلي حنقابل فيه دكتور بيدرس اللغة العربية. الشيء الممتع في الموضوع انه من بعد 11 سبتمبر تقريبا كمية الناس اللي صارت بتدرس اللغة العربية واهتمت في اللغة العربية 3 أضعاف. bicycles of skating and all day. شكرا. Now we want to listen to Khalid's program. برنامج خالد. اجتمعت كل العائلة على الإفطار كما اعتادت أن تفعل كل سنة. أشرفت جدتي على إعداد كل شيء. انشغلت عمتي فاطمة وزوجة عمي عادل منذ الصباح بالطبخ. أما زوجة عمي أحمد الذي وصل من أبو ظبي منذ 3 أيام فقد تولت إعداد قمر الدين والكنافة. من يذكر خالد؟ جدته ماذا تفعل؟ تشرف على ماذا؟ على الاستعداد. تشرف على الاستعداد. من أيضا؟ عمه. زوجة عمه أحمد. ماذا تفعل؟ تطبخ قمر الدين وكنافة. هناك عمتي فاطمة وزوجة عمي أحمد وزوجة عمي عادل. ماذا يفعلون؟ نسمع مرة أخرى، نشاهد هذا المقطع مرة أخرى. عن بقية شهور السنة، إذ أقوم من النوم متأخرا وأنام قليلا بعد الظهر. بعد الإفطار نشاهد المسلسل التلفزيوني. كل سنة وانتم طيبين. رمضان كريم، شرفتونا ونورتونا. إذا ماذا يفعل في رمضان؟ في أي ساعة هو يصحو؟ متأخرة، ولكن نحن نشاهد الساعة 9. ماذا يفعل بعد ذلك؟ ينام قليلا. ينام قليلا. هذا هل هو في الصف؟
لا. متى تجتمع؟ خالد يقول تجتمع العائلة على الإفطار في شهر رمضان. مثلا هنا في أمريكا في أي مناسبة، في عيد رأس السنة، أما في عيد الميلاد، عيد الشكر، متى تجتمع العائلة؟ ماذا يفعلون؟ ماذا تفعلون؟ وهذه الأسئلة ممكن كل ثلاثة معا. هذه الأسئلة، تفضلوا كل ثلاثة. الحمد لله. ما هذا كسل تنشطوا. وطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. حقير في أمر حقير إيش بعدها؟ كطعم الموت في أمر عظيم. خلاص شكرا. الأستاذ حمزة يوسف هو ضيف، وهو يريد أن يتكلم معكم عن هذان البيتين من الشعر. بيت شعر. نعرف بيت شعر؟ ما معنى شعر؟ ما معنى؟ لا، شعر poetry. بيت شعر واحد. العرب يقولون البيوت بيتان. البيوت بيتان، بيت من الشعر وبيت من الشعر. Okay, the houses, there are two types of houses. بيت من الشعر, a house of poetry, وبيت من الشعر, and a Bedouin's house, because sha'ar means hair and they make the tents out of hair. So they call a line of poetry, it's called a bayt, because it's where a meaning lives. So this is al-Mutanabbi, sha'irun mashhurun Arabi. المتنبي. المتنبي هذا اسم الشاعر. اسم الشاعر مثل محمود المتنبي. فقال الشاعر: إذا غمرت في أمر مرومي أو شرف مرومي، إذا غمرت في أمر أو شرف مرومي فلا تقنع بما دون النجوم، فطعم الموت في أمر حقير كطعم الموت في أمر عظيم. الشعر من أجمل الطرق للتعلم العربية. Poetry is one of the best ways to learn Arabic. And it's exciting to see all of you studying. And I'll just add also, as you get into Arabic, it's a very deep language, and you learn the sirr al-huruf. There's a whole science of letters, like fa. Just to give you one example. Fa in Arabic is used for opening. So you'll notice if it begins a word, it almost invariably indicates some type of opening. So can you give me an example? Just a verb that begins with fa. Fataha, to open. Farraqa, to split between. Fallaja, to open. Fajwa, a chasm. So whenever you have fa at the beginning of a word, it usually indicates an opening. Mim, ma, often indicates a closing. Like masaka, to grab something. All right? So if you look at the word for mouth, which is what? Mouth. How do you say mouth? كيف تقولون mouth بالعربية? Fem. So fem is two letters, fa and mim. Mim, in order to say fa, you go fa, you open. In order to say mim, mim is a closing of the mouth. So you have fem, which is where you open and close. That's what the mouth does. It opens and closes.
طيب دوبنا خلصنا من University of California at Berkeley. صراحة جامعة يعني مذهلة كانت. أنا إذا الجامعات حقتنا في العالم العربي كلها بالمنظر هذا أكيد حنطلع من الدول المتقدمة جدا يعني. تفتح النفس على الدراسة، منظر الكامبس، المنظر الطبيعي اللي موجود، الخضار، المكتبة العامة حقتهم، الفصول نفسها، فشيء يعني يشرح القلب صراحة. وإن شاء الله إحنا في الدول العربية يكون عندنا جامعات بهذا المستوى يعني. كذا حاجة طبعا جوا كان يمكن لفتت نظري يعني. واحد اللي هو الإقبال على اللغة العربية، يعني زي ما شفنا كان في الفصل تقريبا 20 أو 25 أحد كلهم غير ناطقين باللغة العربية. في بعض منهم كانوا اللي هم أصلهم عرب وبعدوا يعني أهلهم هاجروا أمريكا من بدري، فبالتالي كانوا بعيدين عن اللغة العربية وبعيدين عن الدين، فحبوا إنه يرجعوا يعرفوا الكلتشر حقهم مرة ثانية ويتعلموا اللغة العربية. في تانيين زي واحد هذا يهودا كان اسمه، واحد يهودي بيحضر الكورس وبيتعلم اللغة العربية يعني. و يعني أعتقد أن هذا شيء طيب يعني. حتى احنا عندنا الرسول عليه الصلاة والسلام يعني قال من تعلم لغة قوم أمن شرهم، فيعني هذول بيتعلموا لغتنا، فاحنا بالأحرى نسوي نفس الشيء. فنحن إن شاء الله سنزور مركز الفلاح لدراسات الشرق الأوسط. أقدم مدارس جدة اسمها الفلاح. عجيب. مدرسة الفلاح. نعم. فهذا ما شاء الله هذا من إحسان بعض الإخوان في المملكة هم الذين تبرعوا. عشان كذا الاسم فيه كيف؟ الاسم تشابه الأسماء. ممكن جدا. نعم. فهذا تعرف عائلة علي رضا. ايوه طبعا. هم عبد الجواب عائلة. حتى اظن هم العائلة هم اللي اسسوا الفلاح. ايوه اظن. نعم. Hello. How are you doing, Lily? Fine. We came. We're going to see Emily. Okay. All right. So if you maybe you could tell her. Thank you. Oh, acting nice. هذا شوف هذا أسس في 1908. مرحبا دكتورة. This is هذه دكتورة إيميلي غاترايك، فهي من المسؤولات هنا. وقلت لهم ما شاء الله المركز الفلاح أسس من وقف من قبل زينل اندستري، شركة زينل، هذه الشركة السعودية. زينل شركة السعودية. وكذلك من أنا لاحظت ما شاء الله في واحد، أنا اسمي حمزة يوسف، وهذا الشيخ صلاح الدين يوسف حمزة عبد الجواد، وأستاذ خالد علي رضا. فهؤلاء ما شاء الله وهبوا الوقف الأساسي لهذا المركز. وأنتم ما شاء الله عندكم نشاطات شوية. هي دكتور إيميلي درست في المغرب، فلها تخصص في الدراسات تاريخ المغرب، فلذا تتقن اللهجة المغربية. نعم. عسلامة ولا هذا تونسي؟ عسلامة. لا. ما يقولون عسلامة؟ تونسي. لا بأس. طريق السلامة. طريق السلامة. طريق السلامة. تفضل. ايوه عسلامة. تونسي. رحت المغرب يمكن. تونس. الحمد لله. فهذا نحن في قاعة سلطان هنا، وكذلك الوقف ما شاء الله جل الوقف من المملكة، من المحسنين هناك ومن أسر معينة. ف some of the programs, one of the things أنا قبل أن ندخل في الحديث، أنا من قبل الزيتونة نحن طلبنا منحة لنأتي بفرقة من فاس، فرقة المنشدين لغير المسلمين هنا في المنطقة. وفعلا الحمد لله هم أعطونا هذه المنحة، فنحن أتينا بالفرقة وهم أنشدوا في قاعة كبيرة جدا هنا. وإن شاء الله عندنا قطعة من تلك الأمسية نعرضها إن شاء الله. يعني احنا we were astonished when we came here and we met a lot of people they didn't know much about Islam and about the Middle East. So I think this is an area where
Yes. It needs a lot of improvement. Yes. So what are you doing here in the center? There is a growing interest you can't imagine among, I'm the advisor for the undergraduate major in Middle Eastern Studies. We've grown 400% since 9/11. There's an incredible interest. Arabic courses. That's my belief. I mean, I really feel huge it's just interest. taking off all over. I mean, I went to the other day, last week, to Barnes & Noble. And you know the Sparks, you know those study... Oh, right. Yeah, they're kind of The yellow, summaries, yeah. the Sparks. They're very good. They had a summary on Islam, and it's like 6 pages. It was so well written, so well done. I mean, literally, if somebody pretty much went through that with a teacher or something, they would have a really reasonably good grasp of the basic principles, the history of Islam, and it's this is the type of work. I know also that Collins, San Francisco HarperCollins, I mean, they have a project to do a serious Quran, study Quran like the study Bible. Which is a popular press. Very it's not popular. Even an No, academic it's press, huge. you know. And so I think the interest in Arabic studies, Islamic studies is real. And that's why this center, among many others in the U.S.,